اليوم جولتنا غادي تكون في حي الدريبة. صراحة واحد من اجمل واهدأ واحسن الاحياء في مدينة مكناس. في حي الدريبة كل خطوة عندها معنى، وكل حيط مبني كيرجع بيك لزمان الهدوء والبساطة اللي كانت عليه ساكنة مكناس. الضوء اللي كيدخل بين السقوفة ديال الدروب، تفاصيل الابواب القديمة، وصوت الهدوء اللي كيتميز به هذا الحي. هذا المكان ماشي غير حي سياحي، هذا الحي هو راحة نفسية كتخليك تعشق مكناس وتاريخها من جديد. وصراحة اللي عجبني بزاف في هذا الحي هذا هو هاد المحلات اللي كلها غادا بنفس الابواب الخشبية، بنفس التصميم، نفس العبار، والارضيه كذلك. هادشي تدار من بعد الترميم اللي عرفته مدينة مكناس في عده معالم وعده ابواب في اطار تثمين المدينة العتيقة. تبقاو بخير، تحياتي وتحية لاي واحد كيبغي هاد المدينة وكيبغي لها الخير.